السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله مانس الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار بالقدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك للخلق كلهم من تدبر عن بذي سلمي لا زلت دمعت من مقلة بدمي هبت بحميم تلقاء كلمتي وأرمل البرق الماء من إلمي فما لعينك إن فتكت فأهمك وما لقلبك إن فلتستفق يهمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يحسب السبؤان للحب منتقم ما بين منسجمين منه ومنقدمين لولا الهوى لم تريد طمعا على قلبي ولا ألقت لدي بالمال والألم كيف تنكره بعدما شهدت به عليك عدود الدمع والسفر مولاي صل وسلم دائما أبدا أخبرتي بوانا مثل الغمام على خلقك والأنام لا أنسى طيف من أهواك أراكني والحب يا كريم والحبيب
وأتبعها إن الطاعة يقام بسلوك الذين ونفسك الطفلين بالحسن معنا من حيث لم يدرك السماء في السمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق اللهم صل وسلم وبارك عليه